فضلت انني نوريكم الكونت ديالي مباشره، ونيت ندير داكشي قدامكم. دابا هادشي كافيكم باش انكم ديروا حتى 5 فيجرز ا داي، فهمتي؟ $10,000 في النهار، فهمتي؟ 5 فيجرز كندير 5 فيجرز ا داي. بهاد بغيتي تضرب 5 فيجرز ا داي، $10,000 في النهار الفوق، $5,000 $6,000 اللي خصك هو. وبالنسبه خوتي سميتو السكيلينغ، جبت لكم انا اكزامبل ديال برودوي طلقتو اول البارح، اللي اليوم النهار الثالث. اوكي، هادي كومبين نحاول نبين لكم داكشي ديال هاديك. هادو جوج نفصل لكم انا شنو كاين. كاين جوج كومبينز. هادي الاولى انستغرام طلقتها غير البارح، وهذه فيها الفيسبوك نيوز فيد والديسكتوب طلقتها اول البارح، يعني اليوم النهار الثالث ديالها، ودي اليوم النهار الثاني ديالها. دابا هذه درت ديس ويك في التايم هنايا كما كتشوفوا. عندنا ديس ويك نورمالمون لو 6 و لو 7 و لو 8. انت امونت سباند هنا 611، هنا 747. بالنسبه هذه طلقتها نهار 6. يعني الا درت مثلا هنا نهار، درتها من نهار الواحد لدابا، يعني ديس مانث، غادي تبقى هنا 747 في السباند، 731 ولات، ما عرفتش علاش نتساز كاع. anyways راه هاد الكومبين طلقتها نهار 6 في الشهر ياك، اللي هي ولد البارح. اليوم حنا في 8، هي 747. ما عرفتش يمكن نقص الوقت كيتزاد سبان. it's weird. اوكي، ناكتياليزي باش هادشي يولي عندنا فيه الناس لينا 748. اوكي، نديرو ديسمونت. شوف علاش ملي كنكبر باقا يعني غير كان ما اكتياليزيش. سو هاي ديسمونت، درت ديسمونت يعني من نهار واحد حتى اليوم اللي هو 8، هي في السبان ديالها 748. اوكي، ودي 612. ولا درت نهار 6 ل 8 باش تاكدوا زعما راه مطلوقه غير ولد البارح كومبين، ماشي قديمه. هي باقا هي نيت 600 و 748. الا درت 7 ل 8 يعني البارح واليوم ولات 500، يعني ناقص سبان ديال نهار 6. سو غادي نديرو لايف تايم ديالهم اللي هو من 6 ل 8. هذه طلقتها غير البارح، وهذه طلقتها ولد البارح. سو ندخلوا لهذه دابا كنهضروا على كما قلنا على السكيلين. لحد الساعه هذه جابه 102 الاوردرز. في الموين الكوست بير بيرشيز فيها هي 7.34. وهذه اللي طلقتها ديال الانستغرام، باش طلقتها في انستغرام، هي جايبه 148 اوردر. طلقتها البارح. على فكره كما شرحنا في كيفاش كريو الادز، راه كنكري هذه في الطريقه اللي كيفاش كنطلق الانستغرام. كنكري هذه كنعمرها بالانترست اللي لقيت كاملين، وكندير لها غير دوبليكيت، وكنبدل البليسمنت، وكنديرها انستغرام. سو كنولي خدام عندي كومبين خدامه في انستغرام، وكومبين خدامه في نيوز فيد، هما راه نفسهم سيم تارجيتين، سيم اد كوبي، سيم ايفريثينغ. اوكي، و غادي ندخلوا مثلا هذه اللي طلقنا اول البارح ديال فيسبوك نيوز فيد، ونحاولوا اناليزيو شويه ونشوفوا شنو الادسيتس اللي خصهم يتقتلوا. حيت دابا هادو راه ملي طلقتهم ما قصتهمش مازال، ما حبست فيهم حتى شي ادسيت، ما زدت فيهم حتى شي ادسيت. اوكي، كبروا هادشي هنا. عندنا هنا الريتش، نرتبوا كلشي هنا. كنرتب على بالبيرتشيز. بحال عندنا البيرتشيز مثلا الادسيت الاولانيه هي جايبه حنا في الادسيت الاولانيه جايبه لينا 8 سيلز ياك، من نهار 6 حتى نهار 8 السيلز تقريبا بقى لينا 1.97. هادي شحال جابت لينا $235 ياك. البيدجي نتوما كما كتشوفوا هنايا ديال الادسيت راه 7.50 كندير. المهم كل مره شحال 7.90 8 بعض المرات 6.5. المهم المهم كنلعب في 7.5 في البادجيت. اوكي، عندنا هنا اللي نكليك 41 مثلا اد تو كارت 4. بيكسل بعض المرات تكون مروم، ندير اد تو كارت 4 والبورشيس ندير لك 8. صافي كنخلي هادو اللي وينرز. بالا كنمشيو كنشوفوا
داكشي اللي خصو يتقتل، داكشي اللي خصو يتحيد ما يبقاش. يعني نخليو الوينرز ما نقيسوهمش دابا. درت الفيديو في الوقيته اللي انا باغي نسكايلي، نيت نكليني هاد الكومبين هادي ونحاول نسكايليها. دابا هادشي فضلت انني نوريكم الكونت ديالي مباشره، ونيت ندير داكشي قدامكم دابا هاد الكومبين هادي، ومن بعد كاع الا بغيتو نوريكم حتى الريزولت شنو وقع من مور هادشي اللي غادي ندير. دابا نهبطو لتحت نشوفو هادو كامل اللي ما جايبينش السيلز، نكوشيوهم مثلا ما جايبين حتى شي سيل. اوكي هادي ما فيها لا ريتش لا والو، فيها شي مشكل، ما غاديش نقيسها، نخليها ديكوشي. تنولي نشوف، تنولي با ما يكون مازال اندر ريفيو، نحاول ندير لها دوبليكيت ولا شي حاجه. اوكي نشوفو دابا، نحاول نشوفو هادو مثلا تلقى هادي خدها $15 في سباند لين دابا. البرودوي هذا تقريبا كيبقى لي فيه، سمحوا لي دقيقه غادي نحسب بس. يلاه تيستيت مازال، يلاه جمعت الحساب ديال شحال يتقام، نشوف شحال كيتقام ليا وشحال هذا، نعرف تقريبا المويه، ولكن نعطيكم اكزاكت شحال كيتقام ليا البرودوي. نقولوا كيتقام ليا برودوي تقريبا $12 بالفيز والمسائل، نديرو له مثلا 13 ونص. الفيز ديال سترايب والفيز ديال باي بال وسترايب نقول مثلا 13 ونص. يعني هو عندنا الكوست ديال البرودوي 13 ونص، وعندنا الفيز الكوست برودوي والفيز وكلشي عندنا 13 ونص. اوكي شنو اخر خصنا نحيدو. المهم دوك الفيز الاخرين والتخربيق، المهم انا كنديرو تقدير 13 ونص حتى ل 14، والبرودوي كنبيعوه ب لتساي، لان هاد الكونفرجن هادي اللي طالعه لكم هنا، هذا ويب سايت كونفرجن فاليو، purchase conversion value ماشي فري. انستالي هنا بيكسلر ابليكاسيون، وكنعطي الفيسبوك القيمه ماشي حقيقيه، ما كنبغيش نعطيه قيمه حقيقيه. مثلا البورتشيس جابت لي مثلا انا 8 الاوردرز، ولا مثلا واحد اوردر نمشيو ديال واحد، مثلا هاد واحد اوردر جاب لي 15 ونص 15.380. نورمالمون ما جايباش 15.380، راه جايبه ليا تقريبا نقول جاي 40 $. انا كنحاول ما نعطيش لا ولا مش 28 جايبه 40. انا مبغيتش نعطي الفيسبوك بلي راه جايبه لي 40. يلاه كنتيستي هاد الفيتشرز جديده، المهم هي قديمه، يلاه اول مره انا كنتيستيها باش فيسبوك ما كيغليش عليك الكوست بير بروتشيس. وهذا كنحاول نخلي الفاليوز، كنحاول نخلي له داكشي، كنحاول نخلي زعما شنو نسميه، كنحاول ما نعليش البارير باش ما ربما انا شاك، ربما ملي فيسبوك كيشوف كتكون البيرتشيس اللي جايبه لك فلوس بزاف كيعلي لك سي بي ام وكيعطيك الكوست بير بيرتشيس تكون غاليه، والكونفرشن كتكون عندك شويه طيح. لهذا اللي كنتيستي دابا هذه القضيه هذه، وكاين واحد لابليكاسيون هي ديك البيكسلر ديال الخالدي، فيها كتحدد البورسونتاج شحال بغيتي تعطي الفيسبوك من البروسيس، تحدد انت 80% 70% 50%، هاد البورسونتاج اللي ترجع الفيسبوك. نورمالمون كنبيعو تقريبا جاي 40 ولا 38 نحيدو منها، عفوا 38 نحيدو منها 13 ونص، نقولو حنا نحيدو منها 14، هي تبقى لنا $14 ياك 14 والله ما عنديش مع الحساب. قلنا 38 ماينس $14، هاك تبقى لنا 24 $24. يعني الكوست بير بورشيس مخصهاش تفوتنا حنا، تفوتنا $24 باش تبقى لنا حنا، باش يبقى لنا الربح ديالنا. ملي عندنا حنا الكوست بير بورشيس هنا $2، يعني راه باقي لنا $22 ديال الربح في كل اوردر. فالثمانية هادو كذلك هنا $22 باقي لنا هنا، لان كيبقى لنا كما قلنا
كما شفنا هنا $24. سو هذه معلومه خصها تكون في البال باش ملي كنكونوا كنسكيليو. يعني كنمشيو هنا كنشوفوا لقينا بعدا شي وحدين جايبين لنا الاوردرز كيجيب لنا شي اد سيت كتجيب لنا الاوردرز بكثر من 24 ديما، يعني حيد ما عندك ما دير بها. سو غادي نشوف هنا مثلا، ولا كتلقاهم مثلا بحال مثلا هادو $15 اللي سبانداو وما جابوا لنا حتى شي اوردر. سو غنمشيو نشوفوا نورمالمون غنقتلهم. اوكي $15 مازال ما جاب حتى شي اوردر غنقتلهم. هي كاين واحد العامل اخر هو نشوف اللين كليكس، واش كاين لين كليكس بزاف ولا كاين شويه. الا كان بزاف لين كليكس مثلا $15 الا لقيتها نشوف الحساب الموين لقيتها مثلا جايبه لي هذيك 80 60 لين كليك مثلا جايبه لي اللين كليكس اللين كليكس محركين و5 سبانديه بزاف وما جايباش بروسيس نقدر نخليها لان كتجيب لي ترافيك بزاف. لكن دابا اللي جايب $15 الا جايبه 41 واخا اخرين جايبين لين كليكس تقريبا 40 و27 مثلا دابا اللي جايبه غير 27 لين كليك وعندها 4 الاوردرز ما كاينيش ان هذه جابت زعما اكثر ما كاينيش انه موين زعما هذه جابت اكثر زعما نخليها. واخا جايبه 40 و 51 فهمتي غادي نخليها. الا كان لين كليك زعما يا اما لان الارتيست خصني نستافد منها يا اما من البيرتشيس يا اما الترافيك بزاف. هذاك الترافيك بزاف كنولي كنربح في الريتارغيتين. اوكي اما الا كان الترافيك مضعضع ولا يلاه جايبه المويه ما عندي ما ندير بها هذيك الفلوس اللي كتسباندي على هاد الارتيست هادي اللهم نمشي نسبانديها في ارتيست اخرين اللي غادي يكونوا مربحين بحال مثلا هادو اللي الفوق. غادي نمشي نجيب خوت نمشي نقلب على خوتهم مازال الاودينس انسايت. سو مثلا دابا هادو كثر الناس اللي يلاه عندهم بيجي قليل حيد عليك ما عندك ما دير بهم ما تسبانديش شي فلوس. لا ما تكونش حنين مع الارتست ما تربيش على الكود ما جابش الفلوس حيد. راه غادي كاين ارتست اخرين بحال مثلا هادو تخيلوا كنت عندي الكومبين كامله فيها شو دابا شحال مسيليكسيوني من ارتست راه 18 ارتست اللي مسيليكسيونيها. تخيل انا الكومبين اللي درتها كنتيستي فيها هاد البرودوي درت فيها غير 20 ارتست ياك ولا غير 18 هما وجيت في هاد 18 هادو كاملين اللي ما خدامش. راه نحيد هادو كاملين وراه شوف كاين الخير الله اللي خدام كاين ارتست اخرين خير الله اللي خدامين. وغادي نحيد هادو نشوفوا ناس نزيد نتاكد من كامل السبان ديالهم 16 كاين سبان 16 لين كليك سانتوم تشوفهم 25 34 19 يعني داكشي يعني ما جايبلناش شي ترافيك كبير بزاف. كنفضلوا من احسن نطلوهم نمشيو لهنا الايديت ونديرو تورن اوف. صافي هذه اول خطوه ملي كنشوف واخا مازال ما شافوش كما قلنا مازال ما فاتوش ديك العتبه ديال اللي حسبنا اللي مثلا $24 اللي عندنا في الماركين واخا مازال ما فاتوهاش. واخا مازال ما فاتوهاش ولكن راه يعني سباندو بزاف واللين كليكس قلالين ممكن نزيدهم مثلا عندك بيجي وانا ممكن انا هادي شحال كنت نخلي نزيدهم حتى الغدا لبعد غدا ولكن لازتهم مثلا غادي بلاتي سمحوا لي راني ضغط عاوتاني هنا راه من بعد نقولها. ما غاديش نقبل انا بسميتها البيرتشيس انا كل ب 15 و 16 وانا ممكن نجيبها مثلا بحال هنايا ب$2 ولا اختارينا مثلا دابا هادشي مع العلم راني مختار 3 ايام. الا درنا هكا مثلا اختارينا غير يسترداي راه غتلقى عندي كاين لي بيرتشيس ما عرفتش يسترداي ولا نهار هذا عندي شي بيرتشيسز جايين ب 0.6 0.5 مثلا دونها 6 مثلا هادو جايين ب 0.8 هذا النهار الاول باش طلقت. اوكي جايين ب 0.8 هذا كان النهار الاول كان داكشي هذا 30 بيرتشيس اللي جابت النهار الاول. يعني انا ممكن نجيب بيرتشيس بثمن قال ومازال زعما كنحن على كومبينز اللي سبانداو لي $15 ومازال ما جابوها. فمن الاحسن نحيدهم نقتلوهم. نيكست ستيب هي شنو نيكست ستيب لازم ندير بابليش. هادشي اللي كنسجل لكم اللي كنوريكم راه ريل دابا هادشي راه دابا انا كنسكيل لي كونتين ديالي كنحاول نقتل داكشي اللي خدام ونشوف داكشي اللي داكشي اللي مخدامش نحيدو داكشي اللي خدام غادي نشوف شنو ندير فيه. بالنسبه لداكشي اللي خدام وجايبين بورتشيس مزيانه بلاتي نختارو بعدا هادي
هاد الكومبين بعدا اللي جايبه لنا بروشيس 15. نشوفو فاش جابو بروشيس 15. خلونا تكون توداي ميبي توداي توداي ميبي تا يوسف دايما جابتش حتى بروشيس. ديك البروشيس جابتها نهار 6 اللي هو النهار الاول ديالها. ها هي اللي هو النهار الاول ديالها جابت واحد البروشيس، جابتها $5 ومن موراها ما ولات جابت حتى شي بروشيس اخر. شنو من احسن احسن نكتلوها حتى هي. هي مشات طارت. غنجي ندير فلتر وندير ادسيت ديليفري، ندير اكتيف باش يبقاو لي غير الادسيتس اللي هما اكتيف، ونرتب على حساب البورتشيس. وندير مثلا تاي البورتشيس شحال من سي تي ار ها هو 4.33، سي بي سي 0.33. نشوف يعني كنبقى نتسارى وكنقرا الداتا شنو عندي، كنشوف لي سي تي ار الموين كاع عندي في الكومباين. بعد المره كيكون عندي سي تي ار حتى ل 20%، 15%، 10%. دابا حاليا مازال كاين ممكن تكون الكومباين براسها كانت النهار الاول كانت سي تي ار تقريبا 20%، والموين كان عندي سي تي ار 15 13%. ولكن السي تي ار هابط ولا طالع صراحه ما كيهمنيش بزاف اكثر ما ان الا كانوا البيرتشيس زعما الا كان البيرتشيس مثلا بحال مثلا هنا راني جايب 4 سيلز $2. ما يهمنيش واخا يكون سي تي ار حتى 1% ولا 0.5%، والسي بي سي كذلك. بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش السي تي ار ولا السي بي سي، بلا ما تسولوا ولا حنا هادشي على جوجل دير سي بي سي وسي تي ار شنو هما. في فيسبوك غادي بلا ما في جوجل طلع لك الريزلت اللي تاع جوجل يطلع لك شاف، بلا ما تدخل حتى شي سيت تلقى تما. وراه كاين فيسبوك هيلب سنتر راه فيه، فيسبوك كوميونيتي راه فيه كاع الشروحات. اي فوالا. دابا غادي نمشيو ندوزو الكومبينز اللي هما رابحين اللي خدام لنا مزيان. بما ان نورمالمون ملي كتكون كومبين غادا مزيانه كنبقى نشوف يسترداي شنو دارت والبارح ثاني اش دارت، وكنحاول نشوف شنو ندير معاها. يا اما كاين جوج طرق. البيسكس ديال السكينين كاينين جوج، سكينين كاينين جوج، وعاد كاين سكينين اخرين اللي كيكونوا ادفانس. سكينين طرق سكينين اخرين اللي ادفانس هذيك من بعد تدخل بهم الصرف. دابا انا نوريك تيكون عندك الصرف بزاف وانت كتبقى تكتشف شنو يخدم لك. راه يا من بيكسل قد يكثرون، ما كاينش زعما ما كاينش شي حاجه اللي موحده بين الناس كاملين. لا يقول لك راه كاين راه كاين هادي زعما كلشي كيدير شي حاجه واحده. لا، كاين مثلا دابا انا كنخدم طريقه، الاخر يخدم طريقه، انا بعد مره نجرب شي طريقه على حسب الداتا اللي انت خدام فيها، وعلى حسب النيتش اللي الداتا اللي عندك، وعلى حسب النيتش اللي خدام عليه، وعلى حسب البرودوي كيفاش غادي، على حسب الانجيجمنت عندك، على حسب بزاف العوامل. غادي تبقى تلقى انت شي لعيبات اللي تسكيلي بهم. سكيلينغ فهمتي لا حدود له. كاين بزاف الطرق، كاين ممكن بزاف دي تريك اللي انت كتكون مريح مع راسك، كتكون كونسونطري 100% مع الخدمه، صافي كيبقاو يطيحوا عليك افكار. تقول اجي علاش مثلا ما نشدش الناس اللي انجاجاو مثلا معايا في البوست وكذا ونمشيو نكسكلوديهم شي تويشيات بحال هكا يبقاو يطيحوا عليك. هذا النيكست ليفل. اما كاين بيسك اللي ممكن انك تطلع بهم النمبرز مزيانين وتجيب به هذا. انا غادي نوريك كاين جوج طرق. كاين يا اما كتكون كتشد كومبين مثلا اللي رابحه، مثلا دوك الكومبين الادسيتس اللي خدامين، واش كدير كدير لهم دوبليكيت، يا اما ممكن دير دوبليكوبي وحده. يعني حتى الطرق هذه فيهم بزاف، مره تخدم لك هكا، مره تخدم لك هذه، مره تخدم لك هذه. حنا كنتيستيو في سكينين، حنا كنتيستيو وكنشوف شنو اللي غادي يخدم وكنخليو. ممكن نشد في اول حاجه نديرها هي نقدر نسيليكسيوني هادشي كامل اللي عندي هنايا وندير له دوبليكيت. ياك نشد هادشي كامل اللي عندي هنا وندير له دوبليكيت، وهذيك الكوبي ندير ما نعطيهاش بيدجي مثلا ديال 7 مثلا 5 ثواني، نعطيها مثلا كامل اليوم نعطيهم مثلا 25 يقدروا ما يخدموش. شنو ولينا كنديروا مثلا نقدر نشدهم كاملين ندير لهم دوبليكيت
3 المرات مثلا واحد الكوبي ندير لها دابا عندي 7.5 غندير لها 3 المرات كوبي 3 المرات، وحده ندير لها مثلا 15 دولار ولا 14 دولار ولا 17 دولار، ندير واحد الثمن اللي ما بين 10 و 20. اوكي، واحد البيجي اللي ما بين 10 و 20. والثانيه ندير لها مثلا واحد البيجي ما بين 20 حتى ندير لها مثلا 30 دولار 35 دولار. والثالثه نقدر ندير لها شي 75 دولار ولا شي هاي بادجيت، ندير لها مثلا شي 75 80 100 دولار. اوكي، دابا ديجا عندي وينينغ انتريسانت. انتم كتشوفوا كتجيب السيز رخيصه، نديروا لها مثلا ديس ويك نشوفوهم شحال جابوا، يعني كتلقاها 3 ايام كامله وهي جايبه لك السيز، جايبه لنا السيز الخاصين ديس ويك. سو ملي راه وينينغ يعني ديك الاودينس اللي انت متارجيتي راه خدام. سو انت السكيلينغ شنو هو اننا الاد كوبي ديالنا خصها توصل لك الناس كاملين. سو غادي نشدها وندير لها دوبليكيت، ندير لها وحده مثلا 15، ندير لها وحده مثلا 30، وندير وحده كاع 100 ولا 150 ولا انت شير تيستي هكا وهكا وهكا وهكا. هذاك الشيء بيجي بزاف، كانت مازال داكشي محدود تقدر دير كوبي وحده وتعطيها شي بيجي ديال 20 وتيستي خدمات، وهذاك ما خدماتش قتلها واللي دير شي كوبي اخرى خدمات، وهذاك ما خدماتش دير شي بيجي زعما اخر كوبي اخرى ببادجيت اخر. الطريقه الثانيه هو انك كتجي مثلا، وهي اللي نخدم دابا انا هنا نيت نسيليكسيونيهم كاملين. اوكي، ونجي ندير هكا. دابا هادو كاملين وينينغز ياك، كاملين تقريبا وينينغز. دابا جايب لينا السيل ب7.8 راه رابحين موت، لانه خد تجيب لنا حتى ب20 حنا رابحين. هادشي فاش الزوين انه يكون عندك هاي تيكيت برودكتس، برودوي اللي الثمن ديالو شويه عالي، هذيك تبقى كتكتبها شويه بثمن عالي، كيبقى لك المارجين كبيره فين تلعب. سو كتبقى تقدر عندك واحد فليكسيبيليتي في الكوست بيرتشيز. دونك غادي نجي هنا وندير ايديت بادجيت غادي نسيليكسيونيهم كاملين، وغادي نزيد البادجيت انكريز بادجيت دايلي بادجيت باي، وندير مثلا ليتس دو مثلا سوري 35%. دابا ها هو البادجيت نورمالمون كاملين نديهم دابا كيتبان لهم 217 هنا كيما تشوفوا ياك. اون فوا دار 35% غادي تزاد يقول لك دابا راه تولي واز 217 دابا 219. كانوا كاملين ثاني بهم هنا 7.5، دابا هما ولاو 10.13 صافي. انا درت لهم البادجيت كامل زدتو ب 35%، ندير سيف تو دروبس. سو وغادي ندير ريفيو اند بابليش. اسمحوا لي واحد الدقيقه، البيسي قريب يتسارجر، نمشي نجيب غير السارجر. فوالا السارجور. سوري المهم دابا الطريقه اللي استعملت هنا هو انني زدت غير في البادجيت، نشوف كيفاش غادي تمشي مزيان، ونقدر نستعملهم بجوج دقه واحده. انا درت زدت في البادجيت، نقدر دابا ندير لهم بما انني زدت في البادجيت نقدر ندير لهم مثلا 3 لي كوبي عاوتاني ندير 3 ديفرنت بادجيتس، ولا نزيد غير شي جوج الكوبيز مثلا هذا فيه 10 ونزيد جوج لي كوبي سوري نزيد شي جوج لي كوبي. و نورمالمون خصني ندير هادشي، نزيد شي جوج لي كوبي اخرين ولا 3 ونعطي مثلا 30، نعطي مثلا 30 و70 و100 وشي حاجه، شي نوعيرات بحال هكا. ولكن ما نقدر بالنسبه لي السيتياسيون ديالي انا وبزاف بكم يطيحوا هو الستوك مازال ما وجدتش عندي السلعه. يلاه شريت البرودوي يلاه جديد، يلاه كنتيستيه اللي خدم ليا هو البارح. يلاه البارح خلصت ستوك ديال 500 حبه باش كنتيستي الكاليتي. عندي واحد سبلاير في تشاينا وير هاوس. كنشري ندير معاه كونتراكت كنشري السلعه، ولا كيتكلف هو بيدو هو نيت كيمشي كيشري ليا السلعه وكيحطها عنده، كيتشيك الكواليتي وكنسيقوا الناس وكنشوفوا الفيدباك الناس وكنوليو نزيدوا هاد المزاج. سو دابا لحد الساعه ما نقدرش نسكيلي هارد،
500 حبه شريتها البارح، غدا يلاه توصل له، وهذه يلاه يشيبي ليا. يعني كما كتشوفوا راه ديجا عندي 100 اوردر غير في هاد الكومبين، وهاد الكومبين اخرى عاوتاني راه فيها زاد هاد الاوردرز عاوتاني كذلك. يعني ما نقدرش حتى الريتارغيتين وداكشي الاخر راه مازال صابر عليه. يلاه غدا توصلني 500 حبه وغادي نبدا كنتسنى يعطيني لوتريزاسيون يتشيكي بعدا بيدو الكواليتي. الا كانت كواليتي البرودوي مزيان لانه كان لقيتو شويه قليل، الا كان برودوي كواليتي مزيان ديك الساعه غادي نجي نسكيلي مزيان. وغدا عطيني الفوفير غادي نسكيلي مزيان ونزيد نشري ستوك اخر مزيان. سو هذا مكان انا ما نقدرش نزيد نسكيلي هارد. يعني ممكن نورمالمون خصني نزيد ندير كوبيز مثلا، وملي كنخدم كثر غادي خصني نزيد نسكيلي كثر. السكيلين ما كاينينش انني غير الادسيت هادو نزيد لهم في البيدجي ولا نديبليكيتيهم. سكيلين كاين بزاف طرق كما قلت لكم، بزاف د الحوايج خصهم يداروا منهم ريتارغيتين حتى هو راه كيتسمى سكيلين. انك سكيلين كيما لان سكيلين هما نوعين. مثلا جينا نطرو كاين سكيل ان وسكيل اوت. سكيل ان هو هادو اللي كيكونوا خدامين عندك كتسكيلي فيهم، كتزيد في البيدجي تنقص دير دوبليكيت. وسكيل اوت هو كتزيد كتوسع التارجت ديالك. مازال من الطرق اللي توسع التارجت ديالك مازال هو انك مثلا كتشد هادو اللي خدامين وحده بوحده. انا مستفتهم بالبيرشيس اللي خدام لك مزيان، ونمشيو غادي نكوبي كما تشوفوا. انا راه كل ادسيت مسميها بسميه الانتريس. غادي نكوبي سوري غادي نكوبي الانتريس، وغادي نمشي الاودينس انسايت، وغادي نخبط ديك ندخل ديك الانتريس تما، وغادي نمشي نرتب الافينيتي ونرتب الفيسبوك اودينس، نرتب كاع داك الترتيب تحت، ونحاول نجبد لو ماكسيموم بوسيبل ديال الانتريس اللي عندهم علاقه بهاد اللي طلعوا لي في هاد الانتريس هادي. اوكي نمشيو للاودينس انسايت نحطوا الانتريس. ندير لكم مثال دابا انا عرفتي فاتح لكم الكونت ديالي، واحد من الكونت ديالي عرفتي دابا بزاف لي زانفو خصني كنخبي. مثلا مهارات المونتاج خصني ندير في البلوغ. هنا عندي هنايا بالسميات ديال كاع لي زانتريس اللي خدامين ليا بزاف تروين. يعني دابا الفيديو انا سجلته اليوم نقدر ناخذ غدا ان شاء الله ايديتيه وندرق داكشي اخر اللي خصو يدرق، لانه راكم عارفين بنادم محجور طوب اغلبيه زوينين، ولكن راه كاين شي ناس فهمتي اللي كيتسناو فين امنين يضربوا فهمتي الصويم يطيح. كاين اللي ما باركش بارطاجي لانفو، كاين اللي ما باركش ما تعرف بنادم محجور طوب فهمتي. حنا كنا كنديروا داكشي في سبيل الله وبنادم محجور طوب. انويز خلينا من هادشي. الوغ كنمشي كما قلنا نجيبو انتريس. مثلا نسميو ديك الانتريس فور اكزامبل ديك الانتريس الوينينغ الاولانيه اللي عندنا مثلا شي انتريس النيرسينغ مثلا، نجيبو شي حاجه لا الفيشينغ اللي كلشي عارفو. مثلا فيشينغ لا هذه بنت هي زوين. ندير لنا موقع مثلا هذه هي الوينينغ. غادي نمشي ندير بيج لايكس بالانجلي هذه عقدتنا. وغادي نمشي نجبد بعدا من هادو اللي كاينين هنا، هادو كاملين نحاول نقلبهم كامل واش تارجيتد. باي ذا واي انا عندي سميتو هادشي بالحمر وشويه بالزرق، لان عندي واحد سميتو واحد ليكستونسيون داكشي اللي تارجيتد. لانه مثلا الا جينا شدينا هادي نمشي نقلبوا عليها واش تارجيتد، هاي طلعت لنا ديجا. بما ان الا كانت تطلع كتكون بالزرق، الا ما كانتش تطلع كيديرها بالحمر. ولكن هادشي ماشي ديما صحيح، بعض المرات تكون بالحمر وما طالعاش. السبب هو ان هي شي بالحمر وكتطلع. بغيت نقول بالحمر بحال مثلا دابا هاد ليكزومبل هي نديرها بالحمر ولكن راه طلعت. يعني ما تثقوش في هاد لابليكاسيون. بالنسبه اللي كيستعمل لابليكاسيون اللي كتنفع اللي كتسهل عليك، ملي كتكي غير هنا كتولي عندك داكشي اللي هي المهم كتنفع فيها شويه الافاده. وهاد الحمرين كاملين من احسن ما تعكسوش جربهم. المهم نرجعوا للموضوع. ملي كنحطوا ديك الوينينغ الانتريس ماشي كنجبد كاع لو ماكسيموم بوسيبل ديال الانتريس كاملين ونشدهم ونحطهم في اكسل ولا في المهم في الاكسل ولا شي فيشي،
نشوف واش ديجا متارجيتيهم، كنرجع للكومبين ديالي ونشوف ديجا متارجيتيهم، تكون ديجا متارجيتيهم يا اما خدامين ولا مخدامش غادي نحيدهم ديجا متارجيتيهم، ولكن مازال متارجيتيهمش كل وحده فيها غادي ندير لها ادسيت ديالها ونتيستي. دابا لقيت الوينينغ برودكت كاين انتريست خدامين، خصني نزيد له ماكسيموم تاع الانتريست الاخرين خدامين، هنا خصني انفيستي. فهمتي؟ خصك فهمتي ما تعطيش فرصه لشي واحد اخر يجي يلقاك ديجا ندير برودوي ويدير التجسس يتجسس يلقى البرودوي ديالك طلع في شي سيت ديال بحال اللي شفنا في اد سيكتور ولا شي بلاصه ويجي تا هو يبيع. سو لقيتي الوينينغ برودكت، لقيتي الوينينغ انتريست، فهمتي؟ ما خصك تزقل حتى شي حاجه، ما كاينش علاش تزقل شي انتريست من هادو. هادشي تقدر تدخل لهم وحده بوحده، تكي عليهم، دخل سير قلب في لي كومونتير، قلب في لي قلب في لي كومونتير ديالهم، قلب لي بوست، تاكد باللي راه ديك الباج باللي الشروط اللي خصها تكون فيها، خصها تكون باج كبيره شويه فايته ديك 100,000 لايكس حوالي 100,000. انا كنجربتها بهاد المره حتى صغارين 90,000 80,000، الا كانوا صغارين بزاف كنجبدهم كامل في انتريست ما نشرحو، ومن احسن يكونوا كبار فيها وتكون لايف، يكون بنادم كيكومونتي، واخا يكون غير 100 كومونتير في كل بوست مثلا، ولا واخا غير 100 لايك، واخا غير 100 لايك، المهم تكون شويه الحياه. لانه كاين شي دي باج اللي كيكونوا طالعين هنا كتدخل تلقى اخر بوست شي مشهور هادي ولا ما عرفتش. المهم غير باش تاكدوا بلي راه الباج راه فعلا عندها علاقه بالنيتش ديالكم بالبرودوي ديالكم. لانه بعد المره عاوتاني كتدخل شي مثلا دابا حنا درنا فيشينغ ونلقاو شي باج كتهضر على شي حاجه لا علاقه ماشي في الفيشينغ. وصافي كنت عاوتاني كندير نفس العمليه الثاني الانترست الثانيه والانترست الثالثه والرابعه والخامسه كامل بهم غادي نحطهم وحده بوحده ونحاول نجيب الماكسيموم وندير لهم كل وحده عاوتاني الادسيت ديالها. وهذا هو اللي كيتسمى سكيل ارت. شنو باقي خصني نقول لكم؟ والله ما عرفت، راه هادشي كيدوخ. نشوف فاش مرة كنقيد النوتس معايا باش ما ننساش. صافي كنظن هذا هو المكان، هادشي كافيكم باش انكم ديروا حتى 5 فيجرز ا داي. فهمتي؟ $10,000 في النهار. فهمتي؟ 5 فيجرز كنهضر على 5 فيجرز ا داي بهاد 1 2 3 4 5 الخطوات اللي عطيتكم كافيين انك دير 5 فيجرز ا داي، توصل ليها زعما توصل 5 فيجرز ا داي. يعني ما خصكش شي حاجه اكسترا، ما تحطش الليميت في عقلك، راه الليميت كاين غير هنا. ما تجيش تقول لا راه هادشي اللي عطا ولا هادشي اللي تشروح ولا هادشي اللي كنعرف انا راه ما يقدرش يوصلني، راه خصني شي حاجه اخرى، شي قوه خارقه ولا شي انفو خارقه. لا، هذه فكره غلطه. فهمتي؟ ونتحدى اي واحد وراه دابا كنقول هادشي وزعما راه الفيديوهات تتحط في يوتيوب وماشي غير الناس مبتدئين اللي كيتفرجوا. راه اقسم لكم بالله راه صحابي اللي كاع الدراري اللي كتعرفهم كيصيفط لي الفيديو تيقول لي راه ما خليتي ما زقلتي حتى حاجه. فهمتي؟ بحال الفيديو البارح في ساعه ما كان الدراري تفرجوا فيه كامل، يعني الدراري ادفانسد ومشاو تفرجوا فيه كامل. ملي كنجي كنقول كنجي كنشرح راه فهمتي غنحشم نعطي حتى الا بغيت نعطي زعما شي معلومه مغلوطه غادي نحشم نعطي معلومه مغلوطه، لان عارف راه ماشي غير الناس المبتدئين اللي كيتفرجوا في هاد الفيديو ديالي، الناس ادفانس ولا كان شي واحد ادفانس نيت وشاف شي حاجه غلطه كومونتيها يعطينا يورينا. فهمتي؟ كنتحدى اي شي واحد يقول لي زعما راه هادشي راه ما كافيش ومستحيل دير به 5 فيجرز ا داي ونوضحوا الامور اكثر. المهم اللي بغيت نقول لكم زعما راه هادشي الستيبس هادو اللي عطيتكم كاملين انا فتحت لكم الكونت ديالي، شفتوا الادس مانجر ديالي في لايف، ودرت سكاين كومبين ديالي اللي خدامه نيت لايف قدامكم. ولعلك ترضى. ومع ذلك غنلقاو ناس اللي كيتشكاو، الناس ما راضيينش. فهمتي؟ ما يمكنش نرضيو كل شيء، ما يمكنش لان العقليات تختلف، ما يمكنش ما تعرف. المهم نتوما عارفين، لا ما نزيدو نهضروا في هذا الموضوع اكثر. نرجعوا للمفيد. كما قلنا حنا سالينا سكايلين. كما بغيت نكمل لكم بعدا. قلنا سكايلين كنمشيو للانتريست نجيبوهم. سكايلين فيه عاود حاجه اخرى، عند لقيتي الوينينغز غادي نمشي للاودينسز. عرفتي راه تماره دابا باش لان فاتح الكونت ديالي كنخدم به،
التماره. هادشي كامل راه كاين في جوجل، كاين في يوتيوب. شي تكنيك دابا اللي غادي نزيد نشرح من موراها هادي. كاين تكنيك مثلا بغيت نقول لك زعما غادي تمشي وغادي دير تمشي للاودينسز وتكري كوستوم اودينسز كاملين تكريوهم. المشكله خصني نوريكم داكشي ستيب باي ستيب. ملي نكون كنوريكم ستيب باي ستيب يعني خصني نبقى نهايدي بزاف د الحوايج، يعني واحد التمارات المونتاج عندي. سو الفيديو غادي تعطل شويه باش تبوسطا. سو كنمشيو فين عندنا هنا اودينسز، نفتحوهم في باج اخرى. لقينا وينينغ برودكت، لقينا عندنا ترافيك، عندنا سيلز. شنو خصنا نديرو؟ خصنا نكريو كوستوم اودينس لكاع هاد الترافيك اللي عندنا وهاد السيلز اللي عندنا. خصنا نكريو كوستوم اودينس ديال الناس اللي جاو زاروا غير السيت ديالنا ومشاو. خصنا نكريو كوستوم اودينس للناس اللي داروا اد تو كارت. خصنا نديرو كوستوم اودينس للناس اللي داروا انيشيت تشيك اوت. خصنا نديرو كوستوم اودينس للناس اللي شراو بيرتشيز. وهادو هادشي راه داخل في سكينين. هادو كديروا لهم ريتارغيتين الا بيرتشيز راه الناس شراو، وممكن كاع هادوك اللي شراو دير لهم تما ريتارغيتين. هذه واحد النقطه مهمه جدا، فهمتي؟ خصك تاكل الفلوس من عند كلشي. دير لهم ريتارغيتين شي بوست جديد فيه ثانكيو لانك شريتي من عندنا مثلا. هذه اضافه فلوس زايده. تريتارغيتي حتى لكل الناس اللي شراو من عندك، تقول لهم ثانكيو لحقاش شريتو من عندنا. وها واحد الكوبون كود ديال 15% ولا 10% عطاوه للفريندز ديالكم، العائلات ديالكم، ولا باش تشريو من عندنا مره اخرى. والناس كيشريو كتجي البيرتشيس بالسانس، فهمتي؟ $1 ولا جوج، وبعض المرات بالسانس. رجعوا بدنا نكريو الكوستوم اودينس كاملين، ندير لهم ريتارغيتين. البروسيس انا وريتكم كيفاش ديروا ريتارغيتين، الفكره ديالها كيفاش دايره هاد لو تري. الاخرين كدير لهم ريتارغيتين بشي كرياتيف اخرى، بشي اد كوبي اخرى، بفيديو اخر، وتعطيهم مثلا شي كوبون، ولا تقول لهم فري شيبين، ولا كاع ما دير لهم كاع حتى شي حاجه. ممكن دير لهم ريتارغيتين بلا كوبون بلا والو. ولكن من الاحسن دير لهم ريتارغيتين بلا كوبون، لانه هذاك اللي جا زار السيت دخل حتى السيت عندك تكون انتريسي باش يشري. بعد ما كيجي الثمن شويه غالي وكيخرج. سو خصنا نديرو له الريتارغيتين ونعطيوه شي اوفر زوين باش نرجعو. ولا داك اللي تكون حتى هو اتوكر تكون اكثر اهميه، لانه دار اتوكر. بما انه دار اتوكر واما راه فهمتي راه مليون في المية انتريسي باش انه يشري فلوس. ولكن الانشاء تيك اوت هذاك اللي دخل لي زانفو ديالو، دخل لي مايل، دخل شي بين ادريس، وفي الاخر مشى في حالته. يا اما كينسى لاكارت ديالو ما تكونش عنده فلوس، يا اما باي بال كيكتشف انه خاوي عنده، يا اما تيوصل لبلاصه الشيبين وكيلقى بلي ثمن الشيبين تلقى بلي ثمن الشيبين غالي، و تلقى بلي الشيبين غالي وكيخرج. من الاحسن ندير لهم ريتارغيتين بشي ديسكونت كود ولا بشي فري شيبين الا كنتي كدير ديجا كتبيلي ليهم كتزيد عليهم الشيبين فيس. سو هذا ما كان. باش نكريو كوستوم اودينسز انا غادي نفتحها حتى هي نوريها لكم. خصني هادشي كامل صغيره. اوكي كنديرو كوستوم اودينس هنا، كنديرو كرييت اودينس كوستوم اودينس. كدير اول كوستوم اودينس كدير هو ويب سايت ترافيك. ويب سايت ترافيك هنايا كتجي كتختار هنايا فيو كونتنت باج فيو. راه الفيو كونتنت بجوج بحال هي هذيك تعتبر كونفرشن. المهم باش تفهموا اكثر ما نضيعوش الوقت، ديري الديفرنس بين باج فيو كونتنت في جوجل. غادي تعطيك واحد الشرح بسيط هكا غادي يفهمك فاش ثلاثه الصور. فيو كونتنت نكريو فيو كونتنت، نكريو انيشيت تشيك اوت، ونكريو اد تو كارت. يعني نبداو مثلا فيو كونتنت دير هنا 180 يوم ياك، ودير ريفاين باي لانه مثلا ما كانش لانه عندنا ستور ديالنا فيه بزاف مثلا ديال لي برودوي. نديرو ريفاين باي اليو ار ال، ونمشيو لللينك للبرودوي ديالنا هذيك سلاش هذيك البرودكتس سلاش عندنا الكماله غادي نشدوها ونكوليوها هنا باش يعطينا الناس اللي دخلوا الناس اللي دخلوا ولا مش طراجي اللي دخلوا لداك الريفيو كونتنت لداك البرودوي اللي في هاد الدراري يسمحوا لي باش يعطينا الناس اللي داروا فيو كونتنت لداك البرودوي ديالك. الوغ غتعطيهم غير اللين باش كيحدوش من البرودوي، ربما يكون عندك حتى برودويات كثر، يكون عندك بزاف ديال لي برودوي. هذا ما كان عندك هي وان برودكت ستور، يعني ستور فيه برودوي واحد ما عندك لاش دير، وعندك البيكسل خدام يعني خدام غير في داك ستور، يعني ما حطوش شي ستور اخر. غدير غير فيو كونتنت وصافي، راه غادي يجمع لك اي واحد شاف دار فيو كونتنت زعما فايرال فيو كونتنت في داك البيكسل ولا يكون في اي سيت. سو كنديروا ريفاين باي، كدير يو ار ال وكتسمي داك سميتو مثلا برودكت. بغيت الاودينس ديالك كدير مثلا
برودكت نيم مثلا، البرودوي اللي كنبيعوه هو ما شنو نقول لك، مثلا رايبي كنبيعو حنا رايبي كاع، ونسميو نديرو له هنا فيو كونتنت، فهمتي؟ نديرو مثلا انا كنبيعو رايبي، ودرنا نسميو بلي راه هاد الاودينس هذا سميتو فيو كونتنت، وكدير كرييت اودينس، كتعاودها كتعاود العمليه الثانيه، كتعاود هاد العمليه هذه مره ثانيه، كدير انشاء تيكا ولا اد تو كارت والبيرتشيز. صافي هادو كنديرو كما قلنا كنديرو ريتارغيتين. بالنسبه للريتارغيتين وعيب دير نفس الطريقه ديال اللي استعملنا باش كرينا الانترست، الادسيتس العاديين كومبين عاديه ديالنا في الانترست، اللي كدير ما كدير حتى شي انترست، كدير كوستم اودينس. مثلا غنديرو ريتارغيتين لهادي ولهادي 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 ثلاثه، ولا غير هادو بثلاثه ندير لهم ريتارغيتين، ودير وهذيك وما ديرش كل وحده غادي دير لها ادسيت ديالها، ولكن ما ديرش غير ادسيت وحده، دير دوبليكيت شي 3 المرات. بعض المرات يخدموا لك وحده وجوج ما غاديش يخدموا، جوج يخدموا وحده ما غاديش تخدم، واحد دوك اللي ما خدامينش. الريتارغيتين هذا فهمتي خصك بنادم فين ما دار تبان له، فهمتي؟ فين ما دخل فوق ما يدخل الفيسبوك طلع له، فهمتي؟ دير له ريتارغيتين. مثلا الناس اللي الفيديو كونتنت الكوتومونيس الفيديو كونتنت دير لهم 3 الادسيت 4 الادسيت 5 الادسيت، فهمتي؟ كي ريتارغيت دير لهم ريتارغيتين. العمليه الثانيه واللي من اهم النقاط هو انك كتمشي لهادو كوستم اودينسز كتكري لهم اللوكاليكس. بلا ما نشرح هذه، كتكري لهم اللوكاليكس، رجعوا الادس مانجر ديالنا، كتكري لهم اللوكاليكس، كل وحده تكري لها اللوكاليكس. اللوكاليكس ديال ماشي من 1 حتى ل 10 ولا 1 حتى ل 6، كتكري من 0 ل 1 ل 1 2 2 3 10 بيهم، فهمتي؟ يكون عندك كل كوستم اودينس عندك فيه 10 ديال اللوكاليكس. وهادوك 10 ديال اللوكاليكس غادي ندير لهم نفس العمليه اللي درت لهم ديال ريتارغيتين، غندير كومبين اخرى خاصه غير باللوكاليكس، ونحط ال10 الاولى غندير 10 الادسيتس، غادي نحط فيهم دوك 10 ديال اللوكاليكس. الادسيت الاولى ندير فيها اللوكاليكس من 0 ل 1، الادسيت الثانيه اللوكاليكس 0 1 2، ركزوا معايا، الادسيت الثالثه 3 ل 4 كاملين، حتى الادسيت الاخرانيه اللي من 9 ل 10%. اوكي، عندنا 10 الادسيت، هاد سيدي 10 الادسيت هادو تشدهم وتسيكسيونيهم كاملين ودير لهم سيدي واحد دوبليكيت ديال 2 3 4 المرات. اوكي، باش يولي عندنا، لان اللوكاليكس في الغالب تيكونوا فيهم الاودينس ديالهم من مليون حتى 2 المليون. تخيل انت عندك 2 المليون في الاودينس ودير لهم متارجيتيه بانتريست بادسيت وحده اللي هي 5 دولار ولا 7 دولار ولا 8 دولار. في الغالب التحفه ديك اللي ما خداماش صورها في كل لوكاليك. انا شخصيا كندير لهم 5 6 ادسيت، كل 6 ادسيت و5 الادسيت كيتارجيتيو نفس اللوكاليك، يعني 10 اللوكاليكس يعطيونا 50 ادسيت، كل 5 ادسيت في كل لوكاليك، يعني كل لوكاليك كنتارجيت 5 ادسيت. شربكت لكم داك الشيء ماشي سوقي، دير ويديت. ما فهمتيش رجع شويه الفيديو اللور واللي سمع، ما فهمتيش رجع شويه الفيديو اللور واللي سمع، غادي تفهم جوج مرات 3 مره واحده غادي تفهم هذاك الشيء بسيط. كخلاصه خصنا عندنا 10 اللوكاليكس غيعطيونا 50 ادسيت. انت واش طارتك عندك بيدجي ديال 50 ادسيت، ديال 5 ادسيت في كل لوكاليك ياك. ودير معليش بيجي بزاف، دير 3 ادسيت في كل لوكاليك. من الاحسن دير 3، ما ديرش جوج، دير الاحسن دير 3. جوج في الغالب تقدر طيح فيها، ما تخافش. دير 3 دير 4 دير واخا عندك بيجي صغير دير 3 4 ياك، وانت ما غاديش تخليهم يومين ولا 3 ايام وما خدامين ياك. دير حتى 5 6 ياك في كل لوكاليك دير 5 6، ولكن تبقى تقتل داغي، ما تبقاش تصبر عليهم، فهمتي؟ انا نرجع لكم القضيه ديال القتل من بعد، انا نرجع لكم كيفاش نقتلوا الادسيت. درنا 10 اللوكاليكس الاولى درنا لهم 5 الكوبيز ديالهم، عاوتاني غادي نزيدو ل 10 اللوكاليكس الاخرين ديال كوستوم اودينس اخرين. بقيت دابا درنا مثلا غير ديال غنحاول نكتب هادشي. بلاتي شي ما معاش اللعب. هادي غنديرو هنايا، غنسميوها ريت لوكاليكس.
المهم ما عرفتش شنو نسميه انا. المهم نجي لهنا بعدا شنو قلنا نديرو create all custom audiences اوكي اللي هما view content. وريتكم كيفاش تكريو هادشي. add to cart نسميوها هكا add to cart tc initiate كيفاش تكتب هاد initiate checkout نديرهم مجموعة كيما هما كجميع. اوكي view content initiate checkout purchase هادو كاملين خصهم تكريو create all custom audiences. اوكي custom audiences هادو غادي دير لهم كنا نكري اول خطوه كنديرو all custom audiences. دير ثاني خطوه هي غادي نديرو هاد custom audiences ندير لهم الريتارجيتين. ما عرفتش انا واش نعرف نشرح هادشي. ما عرفتش زعما نتمنى نتوفق نوصل الفكرة مزيان. ترتيب الافكار وصافي. كريت الكوستوم اودينسز كنمشي اول خطوه كندير الكوستوم اودينسز. ثاني خطوه كنديرها كنمشي كندير ريتارجيت الكوستوم اودينسز وندير سي اي يعني ريتارجيت باي شنو نديرو باي 3 4 ad sets for شنو نقولوا for each ولا each. نديرو داكشي ديال بالدارجه بالدارجه for each of them ولا شي حاجه بحال هكا. يعني كل يعني كل custom audience نسميوها هكا for ad set for every custom audience. يعني نديرو هادشي كامل كنكتبو باش يبقى لكم منوطي. نتوما نوطيو بطريقتكم. انا ماشي استاذ ما قاريش منهج التعليم ما عرفتش كيفاش نرتب الافكار. يعني كل كوستوم اودينس غادي نريتارجيتيو بثلاثه 4 ادسيت. يعني كل ثلاثه يوليو عندنا يعني 4 الادسيت كاملين بهم فهمتي. يعني كنقاد ادسيت وحده كندير فيها مثلا فيو كونتنت وكنديرها دوبليكيت 3 المرات ولا ندير 4 ادسيت كيتارجيتيو فيو كونتنت ياك. ونفس الشكل غادي نديرو مع ادو كارت انشيت شيك اوت بيرتشيس. قلت لكم ديروها ولكن ما ديروش نفس الكوبي اللي غادي ديروها في الريتارجيتين هاديه. ديك بوه اللي غادي دير لهم واحد بحال ثانك يو واحد ميساج ثانك يو شكرا لانكم شريتو من عندنا. طلع لهم فيسبوك يكون كيهبط كيلقى الستوري ديالك الباج كذا كيعقل عليك اللي يلاه شرا من عندك تقول له ثانك يو لقى شريتي من عندنا. او واحد الكوبون كود ديال 10% فور نيكست بيرتشيس ولا تو شير وذ يور فاميلي. اوكي ممكن تزيد هذيك تجيب لك اكسترا ماني. ثاني حاجه create lookalikes for every custom audience. اوكي يعني نديرو مثلا 10 لوكالايكس 10 ديال اللوكالايكس درت لها الاس اللي جا مثلا 10 اللوكالايكس فور افري كاستم اودينس. يعني هاد من 0 ل 10 لهادي 0 1 حتى ل 10 الاد تو كارت نيشيت تشيك اوت البيرتشيس ياك. غادي نمشي وغادي ندير كرييت في تارجيتين ديال زعما create ads for lookalikes. هادشي كنكتبو بحال تقول كنقاد التو دو ليست ديالي فهمتي هي التو دو ليست. بحال تقول تو دو ليست وصافي. create ads for lookalikes نديرو دو بوين غادي ندير مثلا هنا شنو نديرو الجمع ads for lookalikes مثلا نديرو 4 حتى 5 3 4 نديرو
set per localec فهمتي. وهاد هاد الشيء كنعني فيه دير تقدر دير one campaign فيها كاع اللوكاليكس. وان كومبين فيها كاع اللوكاليكس ديال هاد الكوست اودينسز كاملين، تقدر كاملين تجمعهم كاملين في كومبين وحده باش كيبقاو يتوبتيميزو مع بعضياتهم. يعني تولي عندك واحد الكومبين فيها واحد النمبر ديال الادسيتس خيالي. تخيل عندنا هنا 10 مزيان، عندنا 10 ديال انيشيت تشيك اوت ياك، بلاس 10 ديال فيو كونتنت، بلاس 10 ديال اد تو كارت، بلاس 10 ديال بيرتشيز. 40 يعني عندنا 40 اكس يصير عندنا 40 مضروبه في قلنا نديرو 3 4 حتى ل 5. انا كندير 5 يعني 40 في 5 يعني يولي عندك 200 اد سيت كامله بها الريزلت عطينا 200 اد سيت كاملين بهم وسط ديك الكومبين فهمتي. كنظن تكون وصلت الفكره بلا ما نزيد نشرح اكثر. ما بانش ليك البلان راه تعاود وركز ولا غادي يوضح. هذا اللي نقدر نقول لحد الساعه. كنديروا 3 4 5 3 سيت كل لوكاليك اللي قلت لكم، لانه كل لوكاليك تكون فيها مليون 2 مليون ونص 2 مليون ونص. سو خصك واحد خصك الماكسيموم بوسيبل ديال الادسيس باش كطيح في الوينرز فيهم. دابا ندوزو النقطه ديال انك فوقاش تقتل الادسيس في هادو. كنصحكم تفرجوا في الفيديو ديال خالدي، ما عرفتش واش كاين في يوتيوب ولا لا، كيوري كيفاش وين توكل الادسيس. المهم نحاول نعطيكم تقريبا. انا كنت نسخه فهمتي سخي شويه كنخليها فهمتي على دم رانينغ فور لونغ تايم فهمتي، وكان بشويه عليا نقدر نعطيهم يومين مثلا عاد نقتلهم. كاين فكره غالطه جدا لانك فهمتي تقدر كتخسر آلاف الدولارات فهمتي، ياك كتخسر 1000 دولار جوج في النهار غير في الخاويه. كيتحرقوا في واحد الكومبينز اللي واحد الادسيس اللي ما جايبينش وانت مازال كتسناهم يجيبوا فهمتي، كتطلب الله يجيب. نسميو هاد الباج لوكالايكس اند كونستم اودينسز بيضا كونستم اودينسز. فوقاش نقتلوا الادس. شوف يكون عندك الاد فيها يكون عندك تسنى غير يسباندي مثلا 3 4 5 دولار، سبانديو لك كل ادسيت 3 4 حتى 5 دولار حتى 5 دولار ماكسيموم. شتيه ما جابش اللين كليكس ولا جاب غير وحده ولا جوج 3، شتي اللين كليكس مقيوم عليك بدولار قتلهم فهمتي. تشوف اللين كليكس غادي نمشي فين هنا نشوفوا شي اكزامبل على هادو. قلنا كامل وينرز. ندخل الكومبين الاخرى ديال الانستغرام مازال ما شفناهاش. ندخل الكومبين ديال انستغرام نحاولوا نشوفوا لايف تايم مثلا هنا، نديروا مثلا هنا اللين كليكس مثلا. دابا هذا نسباندي 11 دولار وجايب لي يلاه 10 اللين كليكس يعني 1 شي حاجه في السي بي سي غالي. ملي كتشوف السي بي سي من الاول غالي صافي قتل بابها. مثلا 5 دولار يلاه جايبها مثلا 5 اللين كليكس فهمتي، ما ترحمهاش قتلها. كاين اللي كتسباندي غير دولار وكتجيب لك 5 اللين كليكس، كاين اللي كتسباندي غير مثلا دولار وكتجيب لك مثلا اللي جاب دولار اللي جاب لي مثلا 3 بلاس مزيان نقدر نصبر عليه. دولار شتو جاب لي مازال ما جاب والو ولا يلاه جاب وحده فهمتي، وانت عندك بزاف الادسيت قتل فهمتي. من الاول بدات التشطيب بحال هكا. المهم نحاول نحط لكم اللينك ابخي نظن غادي نزيدو في هنا. ما عرفتش فين كاين، ما عرفتش فين نلقى لكم الفيديو. المهم من بعد نشوف هاد البلان. المهم كخلاصه هو تشوف مثلا هادشي ماشي في اللوكاليكس، راه حتى في الكومبينز العاديين اللي فيهم الانتريس الا الريتارجيتين خليه بلا تصبر عليه. عندك اللوكاليكس كاع الكومبينز الاخرين كاملين كتدخل الانتريس كامل الاسيس الوسط كاملين. في الاول بغيتي تبقى تقتل تو سيف ماني، شتي راسك سبانديتي 5 دولار وما واصلاش عندك مثلا ما عندك 5 يلاه عندك 4 اللي تحت ولا 5 قتلها
فهمتي ما تجيش تصبر عليها اكثر. الا لقيتي مثلا $5 جابت خمسة لين كليكس وثلاثه الاتوكات، فهمتي، ثلاثه الاتوكات جوج الاتوكات، تقول هذه فهمتي جايبه لو ترافيك ولكن هاي كواليتي، بنادم اللي جايباه فهمتي عنده هاي كواليتي. لان كتلقى مثلا عندي هنا كومبين جايب السيلز مثلا قيلا كاين واحد ليكزامبل عندي كندير ليه هنا كاين واحد جايب البورتشيس مثلا نديرو هنا قيلا توداي، كتلقى مثلا جايبه 4 ديال السيلز ويلا 8 لين كليكس، فهمتي، ولا ما كاملاش يلاه 6 لين كليكس 6 لين كليكس وجايب لك 4 ديال السيلز، فهمتي يعني لو فهمتي مسبان ديال مثلا فحال مثلا دابا هادي سبان ديال $14 يلاه جايبه 6 ديال لين كليكس ولكن راه جايبه لك جوج ديال البورتشيس، فهمتي، نورمالمون ما جبت لي حتى شي بورتشيس هادي غادي نقتلها، صافي جايبه لي جوج بورتشيس مزيان، فهمتي. وهنا بنادم كيتقلب تيقول لك الوغ راه جايبه جوج بورتشيس ما جابتهاش، كاين اكزومبل جايبها يعني نقدروا نصبروا عليها راه ممكن تجيب، لا غادي تضيع فلوس، في الغالب كتضيع فلوس. كاين هادو تكونوا حالات نادره. حتى هاد الريزلتس باي ذا واي، هاد الريزلتس اللي طالع لي في الكومبين راه ماشي زعما ماشي ديما، فهمتي، راه ماشي خصك توصل لهاد الريزلت كيما كتشوفوا انا من النهار الثالث، في النهار الاول مثلا نهار 6 فهمتي البيرتشيس عندي شوف ب 0.8 راه ما كايناش هادي بزاف، فهمتي، باش نتفاهم راه ما كايناش بزاف، باش ما نبيع لكمش الوهم، باش يجي غدا يجي شي واحد يقول لي وانت من النهار الاول جايب لنا اللين كليك البيرتشيس ب 0.8 وحنا اللين كليك مقيوم علينا بواحد ونص جوج كما كنقولوا، بنادم كيتقاتل اللين كليك تكون عنده ب 0.8 بعض المرات، فهمتي. وهادشي راه كامل كنهضر راني في الميريكان كنبيع برودوي نتيستي في الميريكان، هادشي ماشي ديما ملي كدير ريسيرش ديالك مزيان وكتلقى شي برودوي يونيك، البرودوي لقيتو ما كاينش ما ضايعش في السوق، ما كاينش كيبيعوا شي واحد اخر، لقيت فيديو واحد اللي كاين في يوتيوب ديال اللي ندير اللي فيه هذا البرودوي هذا، مشيت تقاتلت باش نلقى السبلاير اللي يكون عنده هذا البرودوي هذا، لقيت واحد عنده ستوك ديال 1000 كما قلت لكم شريت 500 باش نتيستي الكواليتي، وعاد غادي نطلب منهم باش الا كانت الكواليتي عنده مزيانه وعجبني عاد نطلب من الناس. يعني ملي كتفتح كاين في هاد ليكا هادي كتفتح شي برودوي يونيك كتلقى شي فيديو زويون، فهمتي راه طيح في هاد الريزلت. اما في الريغولار مويه هاد الريزلت راه ما كاينينش بزاف، النهار الاول يلاه غادي تجيب جوج سيلز 3 4 5 بيس، جبتي وحده بيس، ما جبتي غير الكارت اتو كارت راه بيس راك مزيان، ما جبتي غير لين كليكس راك مزيان، فهمتي. النهار الثاني كتحاول تسكايلي، دابا انا راه وريتكم تحت جوج بقيت طايح في كومبين واعره، فهمتي كومبين، فهمتي طوب ما كاين محسن، فهمتي ما كاين محسن من هذا الريزلت، ما غاديش تلقى محسن بزاف المرات، هذا راه طوب كتلقاها الا كنتي درتي ديب ريسيرش كيما بارطاجيت في انستغرام، راه كتبت when you are spending too much time in research this is what you get، فهمتي راه خصك تكون واخد وقتك وتطيح على شي حاجه، فهمتي على شي ميز كتسناوك تطيح على شي ميز، لان هادو من النهار الاول جايبه لك 6 سيز ب 0.8 راه ما كايناش بزاف هاوستات، راه ما كايناش، دير بحال اللي كنوريك بيرفكشن باش ما نبيعلكش الوهم، انا ماشي من الناس اللي نبيع لك الوهم وما غاديش ناخذ منك شي درهم، هادشي كنديرو فابور، هادشي باش نديرو باش نعاونك ماشي باش ندمرك، لهذا خصني نقول لك الحقيقه. هاد النمبرز بحال هكا وفتحت لك الداشبورد ديالي باش تشوف بعينيك زويونين من النهار الاول داكشي بوم 16 ب 0.8 راه ماشي جايب لي 176 جايبين اكثر، لكن ما قلت قبيله راه غير كان ريبورتي الفيسبوك واحد النمبر اللي قال باش كنتيستي، لان سمعت باللي هذا البلان هذا كيخلي فيسبوك ما كيطلعش لك السيز، لانه عارف باللي راه ما قال لي في الالغوريثم باللي كيتعرف باللي راه ما ربحش معك بزاف، بالنسبه ليا غير 4.59 النهار الاول، وهي جايبه اكثر من هاد النمبر شي 200 والصرف تقريبا، جايبه شي 200 ما عرفتش شي 240 ولا تكون شي حاجه $4 $5 ما وصلتش. وهادي راه هاد ليكا هادي راه ماشي ديما باش ما نبينلكش الوهم، اتونسيون باش ملي ما تبداش ما تشوكاش، هادو راه فهمتي تقدر تجيب هاد الريزلت من بعد عام الخدمه تقدر تطيح في هاد الريزلت، ولا تطيح في هاد الريزلت من هاد السيمانه هذا اللي كنتي درتي شي ريسيرش في شكل وطحتي على شي برودوي ما كاينش
وكنتي يونيك وكنتي سمارت. ماشي ما كنقولش لك انا سمارت وهذا فهمتي، غير باش نحطك في امر الواقع وصافي، باش نحطك في امر انا ما سمارت ما والو، انا من اغبى الاغبياء. غير كثرت ما كتخدم كطيح على شي حوايج زوينين، كثرت ما انك كدير الريسيرش ديالك يوميا وكتقلب فهمتي، وكثر لك عندك شي تيم مزيان كطيح على شي حاجه مزيونه بحال هكا. هي باش نتفاهموا، لان غادي طيح في الغالب المهم هادشي اللي طحتي الى شي برودوي في النهار الاول جاب لك 2 تسيل ولا 1 تسيل ولا 3 تسيل، ابو انت راك انت مزيان، غدا زيد سكايلي اكثر، بعد غدا زيد سكايلي اكثر. وهنا عاوتاني اتونسيون، انا راك الا شفتو الريزلت كامل اللي عندي قبيله فهمتي، انا مبيدي فهمتي. مثلا غير هاد الكومبين ايام داير فيها تقريبا 50 اد سيت باش نتيستي. انت ما ديرش 50، انت يلاه بادي تلقاك الماكسيموم دير واحد 20، وعندك دير قل، ما ديرش قل من 20 لانه انت شفت 50 وشوف شحال قتلنا، شوف شحال انت 50 شوفوا شحال وحده ما خداماش. اللي ما خدامش هما اللي قلنا حيدناهم ياك، نمشيو للفلتر ات ديليفري ونخليو غير اللي اكتيف. قلنا 49 نخليو غير اللي اكتيف، شحال غادي يولي 29، يعني 20 وحده ما خداماش. تخيل انت درتي 20 وتحتي في هذوك اللي ما خدامينش. سو لو ماكسيموم كدير نتايا في الاد سيتس، يعني كاين لو ماكسيموم الانترست، يعني لو ماكسيموم الاودينس اللي كتيستي. ملي كنكون انا مداير 50 كما قلت لكم راه كنتيستي مثلا درت 50 ولا 49 واحد النمبر كبير، كنتيستي بزاف لي كاتيجوريز ديال الاودينس اللي ممكن تيست اللي ممكن نخدم عليهم. نتيستي براندز، نتيستي سيليبريتيز، نتيستي ما عرفتش الويب سايتس فهمتي. التارجيتين تكون عندي مخلط باش ما كتعرفش من اللي كتخدم، سيليبريتيز ولا براندز ولا ويب سايتس ولا ما نعرفش شنو، باش فهمتي داكشي مخلط. يعني سو من كنصيحه ديروا الماكسيموم ديالكم ديال الانتريست، اي باش كتحضير زعما اعتبروه تحضير ولا اعتبروه بس نشوف كنقلب على النوتس الا بانت لي شي حاجه. هذا ما نقدر نقول لكم الدراري. دابا هضرنا على اللوكالايز، كوستوم اودينسز، ريتارجيتين، شحفت سوري، ريتارجيتين، اللوكالايز. نقلب على شي حاجه نشربها من بلا ما لا ريتارجيتين، كوستوم اودينسز، اللوكالايز. صافي هذا هو اللي كنعتبرو سكيلينغ اللي يقدر يوصلك حتى ل 5 فيغورز ا داي فهمتي بالخف. داكشي ماشي صعيب. شنو نقدر نقول لكم مازال، شنو نقدر نقول لكم مازال. المهم نخلي هاد الفيديو هذا غادي ها لما كان الدراري نتوما شفتوا معايا الفيسبوك ادز كيفاش كندير له سكيلينغ، كيفاش كندير له يعني من بعد ما شفتي هاد الدوره كامله، الفيديوهات الاولين والثاني الاول والثاني والثالث وهاد الفيديوهات ديال الادز، من بعد ما شفتي معنا سكيلينغ شنو كنديروا في سكيلينغ، من بعد ما شفتي كلشي شنو كيبقى لك انت يا خاي وانت يا اختي، هو الخدمه. بدل ما يقلب ما فهمتيش شي حاجه، قلب جوجل كاين، فيسبوك كاين، شوف 99.99% ديال الانفو كاينه. شنو اللي كيبقى هذاك الشيء اللي ما فهمتيش، الانفو هي كاينه. الا ما فهمتيش شي حاجه فيها سير قلب. ما بقى حتى شي عذر. كنظن حشومه مازال شي واحد دابا يجي يسول يقول لك اخي مازال مخبيين علينا شي حاجه. اللي مازال كيظن انا مخبيين عليه شي حاجه، ولا مازال كيظن اننا ما عرفتش، مازال كيظن انا كاين شي حاجه تما، سير عيد النظر في راسك. اولا قبل ما اصلا تبدا الدوره ولا اي دوره قريتيها واي دوره عطاوها لك واي حاجه جاو يعلموها لك، لما كنتيش نتايا عندك واحد العقليه واحد المايند سيت مزيانه، راه ما غاديش تطفروا. راه كلشي كيبدا بعدا منك انت، بدا منك انت. طور راسك انت، قرا شويه، نمي شويه المايند سيت ديالك، حاول تطور راسك براسك، حاول تبدل عقليتك، لان عقليتك كون كانت فعلا صحيحه كما كنتي تكون في مرحله اللي انت ما حاملهاش. ما نقولش فاشل، ما كاينش شي واحد فاشل، كاين شي واحد اللي تكون في مرحله ما باغيهاش، باغي يوصل لشي مرحله اخرى، وهذا كيتسمى النجاح، انه باغي يغير الوضعيه ديالو. كيشوف راسو مثلا ما نجحش، باغي ينجح، باغي يغير الوضعيه ديالو. بغيتي تغير الوضعيه ديالك، بغيتي تغير المكانه ديالك في المجتمع ديالك، بغيتي تدوز شي نيفو اخر، خصك تلعب على المايند سيت ديالك، لانه
نفس المايند سيت تخليك في نفس المستوى. هذا مكان كل شيء هو وريته لكم. كنتحدى اي واحد يجي يقول لك مازال ناقصه شي حاجه. سيروا سولو، سيروا عند خبراء الناس، راه صيفطوا لي ميساجات. سيري شري شي كور، شري شوف اي احسن كورات كاينين ديال لونجلي ولا باش باي لغه بغيتي، شريهم ديال الاي كوميرس دروب شيبين. قرا تفرج فيهم كاملين وشوف واش كاين شي حاجه ناقصه هنايا ولا كنظن مستحيل تلقاهم هضروا كاع على لي بوين اللي هضرت عليهم في هاد لي فيديو كاملين، وبشهادات ديال ناس كبارين صيفطوا لي ميساج وقالوها ليا. وحتى انا راه كنشوف ديك لي فيديو، كنعرف شنو فيهم، كنعرف دوك الدورات. كنشوف الناس هذوك الناس اللي معروفين كتصيفطوا لهم ميساجات وكيجاوبوكم، واللي كتصيفطوا لنا حنا ما كنجاوبوكمش تقول هما زعما كيجاوبونا. هذوك كيستثمروا فيكم لانه عنده تيم كيبقى يجاوب فيك. في الاخر كيبان لك واحد الدوره، وديك الدوره نتحدى ان شي واحد يجي يقول لي ديك الدوره احسن من هذا الشيء اللي درتو، ولا هذا الشيء اللي درتو انا راه ناقص وكاين شي حوايج راهم كاين تما. بغيتي تضرب 5 فيجرز داي، $10,000 في النهار الفوق، $5,000 $6,000 اللي خصك هو هادشي اللي شرحت لك في الفيديو. وما عرفتش شنو مازال نقدر نزيد باش نفيدك، لانه شي الفيديو ديالي كامل قلتو كما شفتوا، راه ما كانش عندي شي حاجه مدامه ولا كتبت لكم داكشي بورقه بالستيلو وكنت نعرض عليكم. لا، كنت بعفويه فتحت البيتسي ديالي، درت داك الاكسل، درت ديك باوربوينت درتو غير باش نوطي الا كاين شي حاجه وصافي. ماشي داكشي ماشي زعما كتبتو باش نعرضو عليكم هانتوما شفتو. يعني داكشي كان بعفويه، وكنت باغي زعما نخبي لكم شي حاجه، راه خصني نكتب داكشي ونعرضو عليكم. هما داكشي درتو معكم بعفويه. وهاد لي فيديو بالدليل غادي يشوفوا ناس اللي ادفانس، الناس اللي كيديروا بيج نمبرز، وتصيروا سولوهم وعطيهم لي فيديو وشوفوا واش ناقص شي حاجه. اللي بغيت نوصل لكم هاد الهضره هادي هو راه اللي باقي هو الخدمه ديالكم، واللي باقي هو الاجتهاد ديالكم. كما قلت لكم الخدمه راه لي تكنيك كيبقاو هما نفسهم، شنو اللي كيبقى هو الانسان فوقاش كيستسلم. واش تستسلم في الاول ولا تستسلم، ولا غادي تبقى توصل داكشي اللي بغيتي توصل له. وشكرا لكم. وسمحوا لي كان هادشي طويل، بغيت راني نتطرق لجميع النقاط. ولا بقات ناقصه شي حاجه كما قلت لكم، بدا في لي كومونتير السؤال ديالك كويستشن دو بوين، نرجع السطر وكتب السؤال ديالك. يلاه السلام عليكم.